لان بيها فراق عاطفي. ام حسوني، انت لا تقولي لي محتاجت لي، انت لا تقولي لي، انت لو تسولفين علي لو تسولفين على غيري، انت شنو ما تقولي لي هسه؟ يعني تدورين واحد، يعني ما جاي علي انت. لا، اريدك تجيني، انت تجيني من يجيني؟ انا للبيت ما اطب، شنو غشيم؟ شفتيني زوج؟ ليش غشيم؟ شكو يعني تخاف؟ رب لا اخاف، شاب بعمر الوريد يجيني كلب ابن كلب يسوي بي شيء، مريضتي يعني حتى اذا انقتل واهلي يهدون وراي يهدون علي من على سوده. ايش بيجي يا عيني؟ فدوى اروح لك. رب الحظ القواد. ام حسوني، مو انت خبره؟ خاف عباس من ذول المراهقين. شكو؟ لا، مو قصة هاي، بس ثاني شنو يعني، شنو تخاف انت؟ اكيد اخاف على نفسي، يجوز تختلفين علي انت. ابسط الامثله، يجوز تريد تعلسيني، شو اعرف عليك اني؟ لا، مع الاسف عليك. هو يا مع الاسف عليك، ماكل وياك بنفس الماعون. ام حسوني، ليش خلينا مد ايدي؟ عشان تريدني انا اجيك؟ انا اجيك، تجين بمكان عام والناس تدري، خو ما اجي كان ببيتك. ايش بيك ام حسوني؟ يا الحال. ايش بيك يا عيني؟ في ترى انت لا تشوفيني صغير، بس انا عقلي يوزن بلد يا عيني. يا ماشي، اجيك اجيك وين ما تريد اجيك. ثق بالله، تعال والقران. اجيك والله. ولد ام حسوني، ولد بني ما يخالف، حتى ولد اضربه ما دام عنده زرف اضربه. والله ما ليش ما تقوتيني؟ انت سولف. ليش ما تقوتيني؟ ولد بنيه ما يخالف، عادي. مضغوطين، ليش مضغوطين؟ ولد هذا لا صعد. هو انا ادري بيه ولد، هو ولد وريد. يا اخي ولد وريد اضربه، انتم شو عليكم؟ يا اخي ولد اريد اضربه، انتم شو عليكم؟ انا ولد اريد اضربه. سكتوا؟ سكتوا؟ خلاص سكتوا؟ لا لا. انت معلش، المهم بس نرجع لسالفتنا، شباب لا كانت لك احلى شيء اللوقية، بس سكتوا سكتوا اللوقية. لا لا لا، بدون تجاوز، بدون تجاوز، احنا ما نتجاوز على الناس. تصعد جاي تسولفين وياي تخلصين بالقسوة تروحين، لا اكثر ولا اقل. ايوه الحالي. اي زين ام حسونه، بالله افتح لنا كاميرا. ما افتح، بس لك على الواتساب، على عناد المضغوطين. ما اريد على الواتساب، انا اريد هنا. هذول انا شباب وهاي شباب، الناس تريد تتمتع مثل ما اريد اتمتع انا، الشباب تريد تتمتع وياي. لا. كريستال، صباح النور. شنو؟ بشرط، بشرط. اي قولي لي شنو الشرط؟ بخير اذا لا اقدر عليه شغلين عيوني. يصعد البث هسه، يصعدون البث 900. ما اريد لا 900 ولا 500، انا هيك اريد. لا، 100 يصعدون يدللون. يا اخي بس باع علي، انا ما اريد واحد يجي يصعد البث عود براسه، يصعد بثي براسه. اتخبر من هاي السالفه، لو انا نظل نسولف لو انا اسلك من القصه صعد غيرك ام حسوني. ليش نزلني؟ مو جاي قلت اول واحده عود تجي تصعد يمي بالقسم عود بحجه شنو؟ انا صعدت البث مال نمير الكينج، اتخبر من هيك وحده. لا بس انا ما قلت لك انا صعدت يا قلبي. تعال ام كيان. شو السالفه خامك؟ ام كيان تصعد وتفتح كاميرا، تعال ام كيان. انا ما قلت لك ما صعدت، قلت لك بس اتشاقى وياك. هو انا هم جاي اسولف وياك. ممكن اتعرف عليك سيد علي حبيبي، الامير من بغداد، صعدني وياك نوشه وكذا، هسه صعدتك. ام كيان سمعيني؟ هلا هلا ام كيان، خرب رباطك ام كيان، ايش قد خالنا مكياج؟ صوتك ماكو. ام كيان صوتك ماكو، شو سماعاتك شغلي شديهن. ام كيان ماكو الصوت، يمها ماكو. يا معودة كل وين يا معودة صدق ما اقدر احكي، ما تقدر تحكين ام كيان؟ لازم صديق عارضة ازياء مثلا. وهو رب العرش العظيم. انا خليت لك صورة، بس صورة صعدة، نزلها نزلها بدون روحك ابو كيان. منو تصعد؟ اذا اكو بنية تريد تصعد تطلب انضمام من جوا. اكو ثلاث خطوط، انا ثلاث خطوط تسوي انضمام. يلا ابويا، يلا عمي، شد وانا شد.